السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال دي ما عرفني اليوم با يعرف غدا، دي ما عرفني اليوم با يعرف غدا، ما عاصي إلا توطالي ودن. والله لن نسمح لعباد الوثن، هذه سيادة هذه كرامة ذا وطن. صنعاء بها دولة ودولة في عدن، مهما اختلفنا اليمن يبقى يمن. هذه رسالة وصلوها للخون، يا من يخون الأرض با يدفع ثمن. مع تحيات عبد الرغيب اليهري.